يا خالق الكون، يا مصنف الناس، يا معطي الوصف للكل بمقياس. في ناس من هرجها تعور الراس، وفي ناس من كلامها تحرك الاحساس. في ناس من صيتها ردي ودساس، وفي ناس من شيمها للخير نبراس. في ناس من تلقاها عذب باللام للخناس، وفي ناس من تلفاها تدير القهو بالمحماس. في ناس من وجهها تقول ذكر النسناس، وفي ناس من جمالها تخطف الانفاس. في ناس من افعالها تحط بالقلب وسواس، وفي ناس من لطفها تحطها على الراس. في ناس لا هي لضيفها ولا حتى للكاس، وفي ناس ترى عند الجد ترفع الراس. من اسمع كلامها واشوف فعايل الناس، اهوج اسمع نفسي والفكر محتاس. لا تقول الزمن تغير والناس ما هي الناس، من دور جدنا ادم والناس هي الاساس. الله خلقنا من معادن واجناس، تلقى فينا الذهب وتلقى فينا النحاس.